السلام عليكم. اليوم غنكملو الدرس ديالنا ب كا دي دو جين. غادي نشوفو دابا دو جين. كنا قبل تنقراو على ان سول جين، دابا ندوزو لدو جين. ركزوا معايا ان شاء الله غتيسرو. دونك اون بو ديستانغي بارمي لي زاسك. لا مقدمة دابا سميتو ندخلو ديريكت للدرس. عندنا بارمي لي زاسك ولا لي تيتراد غادي نلقاو حوايج اخرين جداد. داكشي اللي قبل حفظوا عليه وعقلوا عليه وضبطوه مزيان، وهادو حوايج اخرين. المهم تلقاو parmi les asques des types parentaux. Des types parentaux. على سميناهم parental حيت فيهم غير لي parents. On observe deux types de phénotypes. شنو هما الفينوتيب؟ الفينوتيب هو المظهر الخارجي. تلقاو deux phénotypes qui sont ceux des parents، يعني غير لي parents اللي فيهم. على سميناهم parental. كذلك دي تيب recombinés فيهم غير لي recombinés، عليها تلقاو على سميناهم recombinés. On observe deux types de phénotypes تا هما mais différents de ceux des parents، يعني غير recombinés فيهم غير لي recombinés مفيهمش لي parents، علاه ديفيرون عليهم. تيتراتيب تلقاو فيهم 4 تيب دو فينوتيب. علاش؟ تلقاو شنو هما هاد لي 4 تيب؟ تلقاو جوج من البارونتال وجوج من الغوكومبيني. علاه هنا سماوهم تيترا اللي هي 4، وتلقاو هنا 4 تيب، يعني تلقاو هاد جوج من هنا وجوج من هنا، علاه سماوهم تيترا تيب. نديرو اكزومبل باش تفهمو. في التمرين تلقى اش تعطوك فيها ان اكزرسيس، واحد الكروازمون تيقول لك درنا كروازمون ما بين مثلا باغ اكزومبل سي سي بلس فوا دي بلس دي. مزيان، هادي سي وهادي سي بلس، عوض سي بلس نكتبو بلس، وهنا كذلك دي بلس عوض نكتبو دي بلس نكتبو دي، نكتبو بلس وهنا دي. مزيان، هادو كروازمون هادو هما لي بارون ديالنا. هذا بارون ان، هذا بارون ان، يعني الجيل الاول لي بارون. المهم باش نديرو كروزمون بيناتهم نلقاو ثلاثة لي زاسك. يمكن تلقى ستة سبعة ثمانية كاع، وعلى حسب التمرين واش عطاوك. انا درت لكم اكزومبل باش نفهمو. مثلا هاد الاول هذا اللاصق الاول لقيت في التيتراد لقيت دي تيب بارونتال. مزيان، دي تيب بارونتال عقل اليوم. لقيت سي بلس بلس دي، سي بلس بلس دي. هاد سي بلس فين كاينه؟ ها هي سي بلس بلس دي، ها هي بلس دي. تاني سي بلس تاني بلس دي، يعني هي لي بارون اللي لقيت، ما لقيت حتى شي حاجه اخرى. دونك هادو تسموهم دي تيب بارونتال. هما اللي كاتبين اوبسيرف دو تيب دو فينوتيب. الفينوتيب الاول هو تاني هنايا جوج، وكذلك هنا جوج. دونك دو فينوتيب كاينين، الفينوتيب الاول والفينوتيب الثاني كي سون سو دي بارون. مزيان، اللي هما لي بارون هادو. ندوزو للثاني. قبل ما ندوزو للثاني ردوا بالنا كاتب 134. توا يعني لي بارون في غالب الاحيان ديما تيكون عندهم لو نومبر الكبير، يكون عندهم لو نومبر. يقدر يكون ما يكونوش، ولا يقدر يكون نومبر قليل، ولكن عندك حوايج اخرين طبعا نعرفهم. ندوزو لي دي تي بارو كومبيني. لي دي تي بارو كومبيني اش نلقاو؟ تلقاو سي دي سي دي بلس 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 بلس. ما تيشبهوش لي بارون، شتي؟ تيشبهوش ليهم. لقينا سي من ان بارون و دي من البارون الاخر. سي دي شتي تنهزو واحد من هنا واحد من هنا. تاني واحد من هاد سي دي، تاني بلس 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 من هنا، يعني سي بلس و بلس دي ولا دي بلس. دونك تلقاو كل جين ان دي بارون، يعني تتسمى غوكومبيني. يعني باش تعرف لي غوكومبيني، يعني كل واحد تيجي من ان بارون، كل جين تيجي من ان بارون، ما تيجوش بجوج. وتلقاهم معاودين جوج مرات. دونك سي دي بلس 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 بلس. دونك هادو الى غوكومبيني هما اللي تيكون عندهم لو نومبر الثاني كبير. ندوزو لي تيتراتيب. لي تيتراتيب باش نلقاو؟ نلقاو سي بلس، ها هي سي بلس، نلقاو بلس دي بلس دي، يعني لقينا لي بارون. مزيان، لقينا لي بارون. اش بقى لنا خصنا نلقاو لي غوكومبيني. هما بلس بلس سي دي، هما بلس بلس سي دي، يعني كل واحد من ان بارون. سي دي بلس بلس. مزيان. دونك هادو خصكم تعقلوا عليهم ديما بهاد الطريقه هادي. لي تيتراتيب تلقاو فيهم لي تيتيب بور كومبيني بارونتال. لي غوكومبيني تلقاو فيهم لي غوكومبيني كل جيم ان دي بارون. لي بارونتال تلقاو فيهم البارونتال تعطيهم لنا هما في التمرين تيكونوا تيكونوا على شكل كروزمون. تيقول لك درنا ان كروزمون اونتر كذا وكذا. دونك مزيان، ها هي لا غومارك باش تعقلوا عليها مزيان. ها هي لا غومارك. لي بارونتال فيهم غير البارونتال، غوكومبيني فيهم غير غوكومبيني، تيتراتيب فيهم بجوج، غوكومبيني بلس لي بارونتال. مزيان، نتمنى تفهموها. Calcul de la distance entre deux gènes. شفنا قبل ان سول جين، وشفنا ما بين لو سونترومير وما بين لو جين. دابا غادي نشوفو ما بين لي جين.
سنترومير توا كيدخل معاهم، ولكن دابا تبات زادنا واحد حاجه اخرى اللي هي ما بين لي جين، لا ديستانس اللي ما بين جوج لي جين. دابا نشوفوها ونفهموها مزيان في شي اكزرسيس. دونك عندي واحد القاعده ديال بورسونتاج ديال ان سول جين ولا ديستانس ديال سول جين ما تخلطوهاش مع هادي. هذا لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون، يعني ما بين لي جين بجوج نديرو بورسونتاج دو ريكومبينيزون. نفتحو قوس واخا ما درتوش هنايا ما بين جوج لي جين اللي بنحسب لهم هاد البورسونتاج، وتنكتب égal des types recombinés, الرقم ديال les types recombinés plus les tétratypes divisé par 2 معايا sur la somme ديال كلشي و 100 شغل ان بورسونتاج. ساهله، مي كاينين جوج الحالات. كاين فاش يكونوا عندي لي جين انديبوندون، يعني لي جين جينيتيكمون انديبوندون. امتى يكونوا انديبوندون؟ فاش يكونوا لي دي تيب بارونتال ايغال لي دي تيب ريكومبيني. عقلوا عليها، لي دي تيب بارونتال ايغال لي دي تيب ريكومبيني. اش غنحسبو؟ غنحسبو لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون. الا لقينا ايغالا 50% راه تنقولو بان لي جين سون انديبوندون. مزيان، سون انديبوندون. عقل عليها فاش نحسبو لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون وتلقاو بان ايغال 50%، يعني دي تيب بارونتال ايغال ابوبخي لي تيب ريكومبيني، راه سميتو هادوك لي جين راه انديبوندون بيناتهم. وما يمكنش نحسبوا ليهم لا ديستانس اونتر لو جين و السنترومير بطبيعة الحال، انهم انديبوندون، با دو ديستانس اونتر لو جين و السنترومير. وهاد لي جين تيكونوا يا اما بورتي باغ دو كروموزوم ديفيرون ولا بورتي باغ لو ميم كروموزوم. ولكن تخيلوا دابا نشوفوا شي مثال، لقينا شي اكزرسيس في هاد لوكا هذا غنحطو لكم. ندوزو للحالة الثانية. الحالة الثانية هي فاش يكونوا لي جين جينيتيكمون ليي. يعني فاش يكونوا ليي تيكونوا لي تيب بارونتال سوبيريور لي تيب كومبيني، يعني سوبيريور بزاف، تيكونوا كبار عليهم، تيكونوا مثلا 200 ولا 200 ولا 100. هادو تيكونوا مثلا ديك 50 30 40 20 10 ولا 4 كاع، يعني تيكونوا قلال بزاف، وهادو تيكونوا كبار منهم بزاف. دونك في هاد لو كادر اش نديرو؟ نحسبوا لو بورسونتاج دو كومبينيزون، وتحسبوا كذلك حتى لا ديستونس ما بين كل جين و لو سنترومير. وتيكونوا بطبيعة الحال لي جين بورتي باغ لو ميم كروموزوم، يعني نفس الكروموزوم، ما كاينش شي كروموزوم اخر، نفس الكروموزوم فيه كاع لي جين. غنديرو اكزرسيس باش تفهموا مزيان. بسم الله. الدرس ليكزرسيس ديالنا اش تيقول؟ تيقول بان chez Neurospora on fait le croisement suivant: A B plus fois A plus B. يعني هادو هما لي بارون A B plus fois A plus B. هادو هما لي بارون، هذا بارون هذا بارون. مزيان، لي دو كوبل d'allèles A A plus et B B plus sont liés. مزيان، اش تيعنيو بلي يعني تيعنيو لي اللي قالوك لي يعني راه sur le même chromosome، غيكون على le même chromosome avec A. هو اللي قريب للسونترومير et le plus proche au centromère كتبينها. صافي حنا بغينا نديرو دي شيما كيفاش لقينا هذا وكيفاش لقينا هذا وكيفاش لقينا هذا وهذا، هاد لي تيب هادو. نبداو بلو بروميي تيب. بروميي تيتراد اش فيه؟ بروميي صوت ديك الطريقه اللي قلت لكم في الفيديو تبعوها هي كالتالي. تنحط لي بارون ديالي كيما طالبينهم ليا هما ا بي بلس ا بلس بي، يعني ا بلس بي بلس بي. المهم ا بلس بلس بي بلس بي، هادو هما لي بارون ديالي. مزيان، تنحطهم كيما هما. انا بغيت نقاد انا هذا، هاد لو تيتراد نيميرو 1. اش تندير؟ تنجيو تنحط هاد الريزلتا هذا اللي باهو هما نقادو، تنجيو تنحطو قدامو. ها هما حطيتو. مزيان، سميتو حطيتو كيما هو ا بي بلس بي ا بلس اتسيتيرا. اش قلت لكم تندير؟ تنشوف اش اللي تيتغير، اش اللي كاين، اش اللي كاين هنا عندي ولكن هنا ما كاينش، كاينه حاجه اخرى وين تنبدلو. دونك اش تندير؟ ا مزيان بلس ولكن بي، دونك غادي تغير ا و بي. هنا ا بلس يعني كامله تغير، هادو بجوج هما يحيدو ليا من هنا. هنا بلس بي، هنا ا بلس، دونك حتى هادي كامله تغير. هنا بلس بلس يعني بلس هنا مزيان بي بلس، دونك حتى هادي غادي تغير. دونك اللي غيتغيرو هما هادو. مزيان، درت لهم سيركل بالنوار. يعني
اش خاصها بي. منين غتجيبها؟ ماش بلوس. منين غتجيبها من لهنا. لكن باش عرفت انا من لهنا وماشي من لهنا، حتى انا فيه بي. ردوا البال. هنا غتجيب بي مزيان. علاش اختاريت هنا؟ لان غتجيب بي وحده. انت خاصها هي اللي تخو حدا. وهذا اش خاصها بلوس. بلوس بلوس. دونك هي بلوس مزيان. اما هذا راه جوج، خاصينو هذا جوج. دونك هادو باينين ليا لان جوج، يعني بيتبدلوا بيناتهم. يتبدلوا هكا هكا هكا. دونك ساهله، ماشي شي حاجه صعيبه. ايوا هنايا ردوا البال. كاينين بعض المرات تيكون الكروازمون ولا تيكون الكروس نوفر قبل لو جين، يعني ما بين لو جين الاول الى لو سونترومير في هاد البلاصه هادي. بحال في هاد لو كاد، في هاد الكروماتيد نيميرو 2. غادي ما بغيتش انا اش بيت بليس و بيت بي، و بليس بي هما جوم. دونك غادي يجي هاك وغادي يقطع وغادي يدير هاكا. وكذلك هذا تا هو بغا ا بلس، و ا بلس كاينه هنا. دونك غيدير هاك سينوفر بيجيني مزيان. الا ما فهمتوش هاي الطريقه اخرى نقطعوهم هاكا. دونك هادي هي الميثود. وبالنسبه للاخرين نفس الميثود. هي وردوا البال هاد لو نيميرو 2، هاد التيتر نيميرو 2 هذا راه باغون، يعني سون كروسي نوفر. ما كاينش كروسي نوفر. علاش؟ ا بلس بلس بي و بلس ا بلس بلس بي هما لي باغون. دونك هذا ما عندوش كروسي نوفر. والاخرين ديروا نفس هاد الميثود هادي، راه غادي يخرج لكم، غتجيكم ساهل احسن. انا راه هنا في هاد لو كاد تيتر نيميرو 4 عندي 3 كروسي نوفر. دونك ماكسيموم تكون عندي 3. بعض المرات 4، ولكن 4 غار. المهم 3 هي الماكسيموم، هي اللي تكون شويه فيها مشكل. ولكن هي نتابعو ديروا نفس هاد الطريقه هادي، ان شاء الله ما غاديش تلقاو صعوبه. اللي فيديو مضربة فيه تنارة. ما تنساش دير ابوني ولايك وبارتاج. الله يحفظك.